عمت مظاهرات غاضبة قلب القاهرة تدعو إلى تدخل عسكري للجيوش العربية لوقف الهجوم الإسرائيلي على قطاع غزة. إن المعركة الدبلوماسية حامية الوطيس بين إسرائيل ومصر وستقرر مستقبل غزة والحرب في المنطقة. إن الهدف في المعركة بين الجانبين المصري والإسرائيلي هو من سينجح في رمي سكان قطاع غزة على من، حيث تطالب إسرائيل بفتح معبر رفح في اتجاه واحد، وتعرض بحسب سلسلة منشوراتها على مصر ومعها الولايات المتحدة والإمارات العربية المتحدة سلسلة من المزايا الاقتصادية مقابل فتح المعبر ونقل سكانها إلى سيناء. في مقابل موقف السلطات المصرية المعلن الرافض للتهجير، أشارت صحيفة غارديان إلى أن القاهرة تدرس عرضًا لاستضافة نحو 100 ألف فلسطيني من غزة مقابل مساعدات مالية أمريكية، وهو ما يشير إلى أن الموقف المصري قابل للمساومة في حال تقديم مقابل مجز، وليس موقفًا نهائيًا غير قابل للتعديل، كما يرى محللون.